السلام عليكم الاخوان عشاق ساعة الابل. جبت لكم اليوم شبيهه ال Ultra اللي هي Hello 3 Plus واللي غتعجبكم بزاف، وانا حاليا في هذا الفيديو غادي نتقدى حتى انا وحده بغيت نلبسها. اول شيء باش بلا ما نطولوا الفيديو، اول شيء اضغط على ال lien اللي هو هذا اللي هو رابط الشراء هنايا بين قوسين. هاد الساعة copie 100% على الساعة ديال الابل او ال Ultra. الثمن هو 343. اول شيء ملي تدخل هنا اضف الى العربة. هنا عندك الحق تاخذ بياسه ولا جوج ولا ثلاثة ولا اربعة ولا خمسة. هنا اللون غادي ناخذها silver. انا بغيت لون فضي، ناخذ silver. من بعد غنكليكيو على مواصلة، نعاودو نرجعو للمنشور ديالنا اللي في تيليجرام ونهزو رابط 10 دراهم اللي نزيدوه في السلة باش نتفاداو الاداء الجمركي اللي هو هذا Morocco DDP shipping link. اضيف الى العربة. من بعد ما ضفناه نمشيو للسله ديالنا العربة اللي هي هذه، نتاكدوا اننا عندنا هنا DDP ديال التفادي الجمارك، وعندنا الساعة ديالنا اللي هي شبيهه ال Ultra ديال الابل واللي هي ساعة خطيرة. كانت عندي وحده عاد بعتها وبغيت نجيب دابا وحده ليا. OK، كتمشي للدفع الان. المجموع هو 35 دولار. الدفع الان، نختار انا طريقه الدفع ديالي حيت عندي بزاف. كيف ما كتشوفوا المجموع هو هذا. دفع الان. من بعد نكليكيو على valider. تم الدفع بنجاح. ونتسناو ان شاء الله تتوصلنا. هذه باغي نلبسها، باغي ليا انا، لان كانوا عندي منها 5 وبعتهم، بغيت وحده ليا. بالتوفيق ان شاء الله. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف.